السلام عليكم. باك الاول تاعي خوتي، كنت نريح انا وواحد صاحبي، تقدر تقول خويا، معايا نحضروا كيف كيف، نغيبوا كيف كيف، نشوشوا كيف كيف، نروحوا نكحلوا كيف كيف، كلش كيف كيف. الوقت اللي قبل الباك شوية كنت نقول لبابا راني رايح ن réviser مع صاحبي ومنا، وعطي لي مفاتح تاع الديار اللي راهم بالهي، روحوا غير نقصروا ونلعبوا دومينو ومنا، والله ما على بالنا بالدنيا. الحق الباك رحنا نعقبو ثقافة عامة خوتي، والله ما على بالنا بالدنيا كيف صارينا. ما بالناش حتى واش راهم يقراو، واش هو المنهج، والو، احنا على ربي وخلاص. دخلنا، هو طاح في classe وانا طحت في classe. المهم كي نخرجوا واش ما فيهاش، واش ما فيهاش. هيا الحق اليوم الاخر خوتي نعقبو فيها فيزياء، راك معايا، حنا الفيزياء منا وحنا منا، لا علاقة، ترن لا. والفيزياء خوتي يعطيوك واحد 5 تمارين ولا 4 تمارين، هيا وكل سؤال عليه 0.25. انا جبت فيها 1.5 ولا، حسب انت شحال من سؤال جاوبت عليه في الفيزياء. الضربة هذيك مادي 1.5. خرجنا واش قال لي اسمح لي واسمح لي واسمح لي خويا اسمح لي، قال لي خي على بالك قرينا كيف كيف، حنا ما قرينا ما والو خوتي، كنا غير تفصل. قال لي خي قرينا كيف كيف وغبنا كيف كيف، كلش كيف كيف. قال لي خي رايحين على ربي وثقافة عامة. قلت له بصح قول لي كيف خدمت، قلت له تارك لا علاقة بالفيزياء. قال لي يا ودي، قال لي لقيت أستاذ، قال لي ورالي، قال لي كاين أستاذ ونعرفه ويعرف الشايب ويعرف ولد عم الشايب. دخلها لي منا منين. قال لي خدمت. قلت له اخويا معليش مليح، ربي يوفقك ان شاء الله. عندها مروري شهرين لا مريح انا قدام الميكرو، خرجت ال résultat تاع الباك. ايوا حنا بكري خوتي ما كاين لا رقم سري لا يديك لا يجيبك، حنا مفضوحين خوتي. فهمت؟ تلقى اسمك، تلقى لقبك، تلقى فيه زايد، تلقى شحال جبت، دخل غير رقم التسجيل. ايا دخلت رقم التسجيل لقيت جبت 8.90. ايا الحمد لله، انا على بالي بلي مانيش ناجح، قلت بصح 8.90 الحمد لله. ايا شفت تاع صاحبي، ايا لقيتو جايب 5. لقيتو جايب 5 خوتي، وان شاء الله ما يزعفش كي راني نحكي في الحكاية هذه. ايا زيد التليفون عيط له، قلت له يا حبيبي من لاباس؟ قلت له خرجت ال résultat تاع الباك. ايه وقال لي شحال جبت انت؟ قلت له راني جبت 8.90. قال لي معليش، وانا شحال جبت؟ قلت له راك جبت 5. قال لي جبت 7. قلت له ودي 5. قال لي 7. قال لي والله غير هلكونا في التصحيح. قلت له ودي بالك ماكش تسمع فيا مليح ال réseau ولا؟ قلت له راني قلت لك جبت 5. ايه سمعتك 7. اسمع هاي قدامي بنت عمي، هو كان قدامه دارهم راك معاه، شمي يقول لهم جاب 5. قدامي بنت عمي، اسمع شوف هاتها شحال جابت. قلت له اعطيني رقم التسجيل تاعها. دخلته، قلت له جابت 7. قال لها يا كي جبتي كيفي.